صباح النور، صباح الخير، صباح الفل، صباح ما هو كل شيء جميل عليكم يا حبيباتي، يا غالياتي، أخواتي، بناتي، أمهاتي، خالاتي، عماتي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي المتواضعة البسيطة. هذه القناة تعبر على شخصيتي، كل حاجة نعيش بيها وكل حاجة نفوتها راني نحطها لكم في هذه القناة. نحط لكم نهاراتي كيفاه يفوتوا، نحط لكم عشوياتي، واش راني نستعمل يوميا، واش راني نخدم، الحاجة اللي نشوفها تسهل عليا انايا وتجي تواتيني انا راني نحطها لكم ونشاركها معاكم باه تسهل على خياتي وحباباتي اللي كيما انا. قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على سيد خلق الله محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. اليوم جيتكم بوصفه طابع، وصفه خفيفة ظريفة رايح ينجح معاك من اول مرة. تبعي الخطوات برك. جيبي جفنه، حطي فيها كيلة تاع البيض، شتوني عبرت، وكاس تاع سكر، نفس العبر تاع البيض، وخلطي خلطي خلطي. احلى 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 لو كان ديري في جفنه تاع طين كيما هذه، parce que ال gâteau تاع الطابع يعني كاطو زمان، كاطو الجدات، كاطو الامهات، كاطو تاع بكري، تاع اللمة، تاع العيد، تاع الفرحة. شكون اللي مازالت عندها جفنه كيما هكا تاع الطين؟ تخلي لي في les commentaires نشوف الا مازالوا كاينين ولا غير جهتنا حنايا. ديري معاهم كاس غير ربع تاع زيت، خلطي ثان بشوية، دخليه غير بشوية باه يدخل في بعضه في المكونات. وديري la vanille ولا قشور القارص، مبشور القارص، مبشور تشينا اذا عندك، رايح يكون عنده نكهة بزاف شابه. انا ما عنديش، لخاطرش كيما خسر لي فريجيدان، خسروا لي صوالح، رميت كلش، ما خليت حتى حاجة. دركا ان شاء الله باذن الله رايح ندير معاكم عوله ان شاء الله وتشوفوا واش راح نخبي انا. ديري كاس غير ربع تاع نشا، ساعة الكاس يرفدوا نفس الكاس 220 220 كيما شفتوا ذاك الكاس الابيض ومن بعد ذاك الكاس ال gris يرفدوا، عبرتهم، يرفدوا كيف كيف. ومن بعد كي نبدا يديري الفرينة بشوية بشوية وديري الخمارات على الكاطو. انا جاوني زوج باكيات لخاطر درت 4 حبات، كل زوج حبات بيض ديري لهم paquet تاع خميره الحلوى 10 غرام، يعني زوج ديري وحده، 4 ديري زوج، 6 ديري 3، وطلعي العدد. كل ما تزيدي زوج حبات زيدي معاهم باكيات تاع كاطو، تاع خمارة، عفوا خمارة الكاطو، وخلطي مليح مليح. ما تخليش العجينة، ما تيبسيهاش وما تخليهاش طرية بزاف، خليها تتلاصق وخليها تريح. هذا هو السر. عجينه عفوا عجينه الصابلي، طابع عفوا، باه تجيك شابه وخفيفة وطريه وكاع، لازم تخليها شوية تتلاصق. كي تخليها تريح راح تشرب، كي تشرب تولي ذيك هي. دركا تشوفوا معايا كلش، على درت لكم فيديو مفصل كلش على المباشر. ها هي وين هنايا، شوف هنايا مازالت هنايا، يعني كيما لميتها مازالت شوي. شوف كي راهي، شوف كي تتلصق، شت ما تتلصقش بزاف بزاف، بصح كي دير صباحتك تتلصق. دركا نخليها تريح، مده ربع ساعة، نص ساعة maximum، نص ساعة، ما تفوتيلهاش parce que تشرب بزاف. وجيبي الطوابع اللي عندك، انا جبت الورده، القلب، الدوايره، ما خليت طابع عندي، هذو هما يا اختي. لا بغا ديري بالكاس، المهم انت سموك ديري حلوة الطابع اليوم للحشيه باذن الله، الوليدات يشربوا بها القهوة، الزوج كي يجي من الخدمة يلقى الله الله ريحه الكاطو تواسي من الباب، تفوح من الباب. يعني ما كاش حاجة اسهل من الحياة كيما تسهليها على روحك، وما كاش واحد يسهل عليك الحياة ويبسط عليك الحياة كيما تبسطيها على روحك. كيما شوفوا هنا كي شوفوا ها هنايا ماش تلصق، ها الله الله، شوفوا جفنتي شحال شابه، صغيرة وشابه. ما كاش واحد يسهل عليك كيما تسهليها على روحك. سهلي، تعلمي تخدمي بصوالح البسيطين، بالحاجة قليله ديري حاجة كبيرة. لازم كوني مراة ذكية، كوني مراة مدبره، كوني مراة مقتصدة، كوني مراة تعرف تسير دارها. كي تدخل للكوزينه تعرف من تبداها، ماشي تدخل ليها تقعد تشوف مبلقه عينيها وتشوف، لا. كوني لازم كي تشوفي، ما على باليش انا، تشوفي هذا الطابع تاع القلب لازم يبانوا لك افكار بزاف فيه. لازم خدمي به ال macédoine، خدمي به حلوة الطابع، خدمي به صابلي، يبانوا لك صوالح بزاف تخدميهم به. خدمي به les donuts، لما لا، فكرة جديدة. انايا حلوة الطابع ما نبغيهاش خشينه بزاف، نبغيها شوية moyenne، نبغيها هكا تجي شوية هابطة، شغل خشينه ما تعجبنيش. وكل واحد والاختيار تاعو، والماكله اذواق، والماكله نفوس، وكل واحد هو وش يبغي، فهمتوا؟ الماكلة مش قران ولا احاديث قالوا لا لا مش هاك، مش دايرة لا يا اختي، راكي في كوزينتك طيبي كيما تبغي، راكي ديري في عجينتك لبزيها كيما تبغي، شكليها كيما تبغي. l'essentiel احنا الهدف تاعنا شتوا؟ لازم تخدمي، لازم ديري، لازم تكون عندك طاقة ايجابية، لازم تكون عندك روح نفس شابة، لازم تعكسي شخصيتك على منزلك، على بيتك، على كوزينتك، على دارك. اللي يخرج يفرز يعرف هذه الشخصية تاعها كيف دايرة. est-ce que شخصية مستفة، يسيب كل حاجة مستفة، كل حاجة مرتبة، كل حاجة واو، الله الله، تريح بنيحة النقا، يعرفك باللي انت مراة وعليك الكلام كيما نقولوا حنا. يعني يعرف باللي ذي المراة تاكله على روحها، راجلها راه تاكل عليها، حاطها في الدار. هنايا تريسنتي راحت، سمحوا لي على الاضاءة. شوفوا هنا كي زادت ريحت، شوفوا كيفاه بدات، بدا يواسي يطير وحده ويتنحى وحده. ها ما درت له لا فرينه لا والو. ها انا شكلت كاع الانواع، ما خليت لا ورده لا قلب لا والو. المهم درت الطابع ودرت الكاطو المولابيتي باه نشربوا قهوة، وهذيك هي الصح. انا ما نكذب، انا من انا نحب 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 التغيير، نحب النشاط، نحب كل يوم تكون عندي عفسه جديدة في حياتي. ونتمنى ويا لو كان ما على باليش انا حاجة جديدة هكا، لو كان نغير حاجة في صالوني، كادر منا نحولو، منا فراش كان منا نحولو. انا عندي طاقة ايجابية زائدة، نحسها زايدة على النساوات الاخرين. الحمد لله ربي رزقني بها، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الرزق ما تحسي كاع كيفاه يجيك، في الصحة، في المال، في الاولاد، في ما تحسي في فكر انت عندك هذاك الفكر تخمية، وكاين اللي ما عندهاش. لازم نتعلموا ونحمدوا ربي على اي حاجة بسيطة طهنا. هنايا درت له صفار البيض، درت شوية la vanille وشوية زيت، انا ما نقويلوش بزاف صوالح، ندهن به دوك الحبات تاوعي ونرش فوقهم شوية سكر، وكاين اللي رشيت فوقهم شوية كاوكاو. درك تشوفوا معايا كاوكاو effilé كان باقي لي، قلت له اروح لهنايا نشبح بك الكاطو يا اختي. ها حاجة ما تكلف ما والو، وانتيا تعشي دايرة الله كما يقولوا خير وبركة. تزهي كوزينتك، تزهي طابلتك تاع قهوة تاع الصباح تاع الحشيه، وتتهناي من التخمام. ما توليش تقولي شندير لهم الحشيه، شندير لهم الصباح، هذيك الهضرة تزيد تعييك. لازم تكوني ايجابية في تفكيرك، لازم تكوني ايجابية في الخدمة تاعك، لازم تكوني تقدمي ما هو ايجابي باه ينعكس عليك الايجابي. انت كي تدخلي لكوزينتك تصيب الله الله مخمله ومسيقه وممسوحه وماعينك الله الله يبكسو، يطلع لك ال moral. هنايا درتو يطيب في ال cuisinière وبانوا لي هذا المرميطه والقدرة، قلت علاه ما نحكهمش، انا نحكهم بالطرف تاع الصابون. جبت طرف تاع صابون جديد موش مستعمل، وشديتهم نطلي في الجاكسه ونس. شوفوا ذي الكحال درك يولي يبقص، يخرج يتنقى هذا الكحال. هذه كان الزوج غلالي فيها البطاطا كيما رحت للبحر، كي شغل دارت فيها هذيك الصدى الماكم عارفين. هنايا غير هكا ونحكهم ونخرجهم يشعلوا. علاه بكري امهاتنا ما كانوش يغسلوا كيما هكا، جداداتنا ما كانوش يغسلوا كيما هكا. ماشي زعما ما يكونش ال produit انا ما نغسلش، لا، نغسل بال produit ونغسل بالصابون ونغسل. لازم كل مرأة تعيش الوضعية اللي تكون فيها، à part وضعية الذل. تخليهمش يذلوك وما تخليهمش يحقروك. احنا ماناش نقولوا هكاك، بصح يعني الزوج ما يكونش عنده الظروف، ما تكونش تسمح تكوني دايرة projet، لازم تعيش الوضع اللي تكوني فيه. ماشي الزوج ناوي يدير حاجة وانت تقولي له لا لازم تجيب لي هاك وتتشرطي عليه ولازم تجيب لي هاك. لا، المراة ماشي هكا. المراة لازم تكون السند تاع الزوج، لازم تكون السند تاع البيت تاعها، هي عمود البيت، هي عمود الأسرة. راكم تشوفوا هذه القدرة، هذه القدرة دركا تولي هنايا بعد ما حكيتهم كملتهم قاعدين نشللهم وندير لهم رغوه ايزيس باه ما تقعدش فيهم ريحه الصابون. راكم عارفين الصابون شو عنده ريحه خاصة، مع حنا والفنا شغل تجي ريحته. شوف كرام يشعلوا، ها بشوية صابون هذاك الطرف يقدر يشد لي حتى عام، يشد لي عام ملي ندسو. درك نشلو نغسلو نقطرو نديرو في الشمس وندسو. للمرة الجاية كي نبغي نغسل لك بربي نعاود نجبدو ثاني تينا. شوفوا الله يبارك كي راهم يبكسوا ما شاء الله. ها كاطو يطيب، حكيت معيني الله الله، خرجتهم غير بطرف تاع صابون وجاكسه، خرجتهم الله الله. درك يطيب كاطويا ونروح نريح. ها هو الكاطو. درك على بالي باللي قاعدين تحطوا لي في les commentaires تقولوا لي عليها بلا حمرتيه وبلا خليتيه هكا ذهبي كيما نقولوا حنايا، صفر مش احمر بزاف. انايا نبغي الكاطو الاحمر، ما على باليش نحسو طايب يجيني في ال goût بنين على الكاطو كيما هكا يكون الاصفر. والزوج ما يبغيش الكاطو الاحمر، يجيه يابس، يقول لي يجيني يابس. يعني درت plat روحي و plat لي يا خيتي. انا نرضي نفسي ونرضي الزوج تاعي، انايا ما نرضيش غير طرف واحد، لازم نكون نعرف كيفاه نرضي الطرفين. شوفوا الله الله كيفاه جا شباب، جا يتفتت، جا ما goût ما نحكي لكمش. لازم تجربوه وتذوقوه بلساناتكم الحلوين اللي كيما نتوما باه تعرفوا واش راني نهضر وواش راني نحكي. نتمنى j'aime و partage للقناة تاعي من فضلكم.